السلام عليكم أصبر. وعليكم السلام ورحمة الله. مرحبا بك خويا العزيز. منين معنا الأخ؟ من المغرب. المغرب سيدي. مرحبا. منين معنا في المغرب؟ من مراكش مولاي. إيه، ناس مراكش قالوا لي القعودة يشطحوهم في مراكش. في مراكش كلش كاين، كلش كاين، كلش. اللهم أدمها نعمة احفظها من الزوال. والله غير كلش كاين بصح، ولكن شفت واحد الروبورتاج تاع فرونس 24 على مراكش، والله غير قلبي ضرني يا اخي. كان جاري كما يقولوا جاري، والجار وصى عليه النبي. روبورتاج يحكوا فيه على في مراكش في الليل. حاشاك حاشاك وحاشا قدرك وما تفهمهاش مني بقلة صواب. يحكي على الدعارة والبيدوفيليا تاع دراري. متفق معك. شوف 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 شوف، انا متفق معك. الشيء الاحساس اللي حسيتي به انت نفسه انا حسيت به حتى انا فاش شفت روبورتاجات عندهم علاقة بالجزائر وشي مسائل في فرنسا، نفس الشيء. والله العظيم الا احساس متبادل. لا سامحني اخويا اصبر. شفت روبورتاجات تاع الدعاره والبيدوفيليا في الجزائر. شفت ما هو اسوء. قل لي ما هو اسوء ولا وشنو هو؟ لا هو الصراحة انا ما طالعش نقول هاد الهضرة هادي، انا ما طالعش نهضر في لا لا لا، على بالي، لا مانيش نحكي في الاعراض يا اخي. وش بيك توسوس لي؟ والله ما شوف، انت فرونس 24 ما توسوس، لاش توسوس لي يا اخو؟ قلت لك انا كي شفت الفيديو الروبورتاج هذاك وجعني قلبي. علاش؟ لان انتوما malgré tout مع الفرنسي نكون معاك وما نكونش مع الفرنسي، malgré tout تكون عندي خصومه معاك، بصح كي يجي يدخل الفرنسي راني معاك. استغفر الله. ما اختلفناش، شوف ما اختلفناش، العيب فينا وفيكم، ما كاينلاش نجبدوه، فهمتي كيفاش؟ المهم احكي لي شي على مراكش، تعجبني مراكش، راني حاب نجي نستبنجق يا اخو. احكي لي، شهيني شوية فيها باش نجي. شوف روج للسياحة تاع مراكش، روج لي باش نجي. نقول بعد انا ما نعرفش، نقول بعد الفكرة اللي انا طالع على قبلها، ومن بعد انا معاك اللي بغيتي انا معاك. الفكرة اللي طالع نقولها انا ان الجزائريين هم خوتنا وحنا نحبوهم وهم يحبونا، وهذه مسالة على ارض الواقع، فهمتي كيفاش؟ هذه عندها بزاف، هذا الحب عنده بزاف ديال المظاهر، مظاهر كثيرة بزاف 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 على ارض الواقع. وهاد الناس اللي كينشروا في هاد الكراهية وفي هاد الفتنة، هما راه كيضربوا بفردي خاوي. يا خويا خلينا من الناس تاع الكراهية هادو، ما يرحم والديك يا خويا. روج سياحة لبلادك يا خويا. انا شهاوني قالوا لي مراكش مليحة، روح زورها. كأنت شاب مازال ما تزوجتش، قالوا لي روح لمراكش تتنزه، تحوس، تشوف كدا المناظر الخلابه، surtout مادام ما تزوجتش، مازال ما تزوجتش، غير روح لمراكش تتنزه يا خويا. روج لي للسياحة، روج لي للسياحة، بالك نجي. ال passeport كاين، ال passeport والله غير واجد يا ودي. مرحبا مرحبا، خليني غير روج لي شوية للسياحة. وشنو في مراكش؟ واش كاين كدا منا؟ واش النهار في الليل؟ واش كاين في الساحة، ساحة الفنا كدا من؟ روج للسياحة يا خويا. مادام قالوا لي مادامك عازب الوجهة الى المغرب، الى مراكش. وانايا مادامك انت مراكشي معايا، ماذا بك انت تفيدني، وانت كي تفيدني انا نجي وعينيا مغمضين، لان ابن مراكش هو اللي دلني على المكان. فهمتني خويا المراكشي؟ فهمتك. روج للسياحة، روج للسياحة. شحال كاين؟ 133 بالك بسبتي انا يجوا 10 من الناس، نقولوا من هادو 133 ولا 20 من الناس. راك خدمت بلادك، راك درت حاجة لبلادك، درت حاجة. عطيني الكلمة صاحبي. بصح يا خويا انا نحكي لك هكذا، انت تروح لي لباب الواد. احكي لي على مراكش يا روج السياحة، روج. OK حاضر. بالنسبة لهاد الناس اللي هضرتي عليهم، هضر 134 مشاهد، انا كنصح لاي واحد بغى يدير سياحة في المغرب انه يدخل على اليوتيوب. وشوف القنوات ديال العائلات اللي فايت ليهم زاروا المغرب، وشوفوا الطبيعة وشوفوا الاماكن اللي ترددوا عليها هاد السياح، وعندهم قنوات فايته المليون وفايته 6 المليون، وكاين منهم اللي طباخين مشهورين، وكاين منهم اللي فنانات عالميين عندهم قنوات وداروا ستوريات وعندهم، فهمتي؟ انا واخا نهضر حتى نعيا ما غاديش نبين الصورة كيف ما غتشوفوها انتم. لا بل ولكن خويا اسمعني، انت ابن مراكش، مراكش القلب النابض تاع المغرب، حبينا ولا كرهنا، القلب النابض تاع المغرب، لا طنجة لا راس الوزة لا مراكش القلب النابض. انايا قالوا لي مادامك عازب ومازال ما تزوجش الوجهة الى مراكش، انت مادام مراكشي راك معايا عرضني، بالك نجي لداركم، عرضني نجي لداركم تستقبلني. دابا هاد القضية ديال انا عازب بدراهمي خويا، بدراهمي بدراهم الكابرانات يخلصوني الكابرانات، انا نجي نجوز بهم vacances. تستقبلني؟ كيعطيوك الكابرانات اش دخلني انا؟ مرحبا بك، تستقبلني. لا بدراهمي قصدي، نجي نحوس بدراهمي. اسمعني اسمعني، موسوس انت على بالك ولا غير موسوس؟ يا اسمعني، قلت لك نجي بدراهمي بفلوسي، نجي ولا تستقبلني عندك، تجي تدلني كما يقولوا، كما تكون نتايا مرشد سياحي، انت توري لي ادخل منا خرج منا روح منا، بالك منا يحشوها لك، من هي كاين خضرة مليحة، منا كاين مطيشه عيانه، انت وليد البلاد تعرف، يقول لك ادخل بلاد ادخل بماليها. انا ماذا بيا انت كاصبر نجي عندك خويا. تيقول قال المدرب ديال عندنا واحد العبارة شهيرة في المغرب، حيا كعري دير النية. انت كون درتي النية في الاول من البداية ديال الحديث، احنا كما يقول الشيخ سعدان فيها خير. انا عازب ونصحوني نجي لمراكش، ما كتساعدنيش. لا ما حنا عندنا واحد المدرب جزائري اسمه رابح سعدان، نحيوه بالمناسبة، كي تهضر معاه تجي تهضر معاه يقول لك فيها خير. تفهمنا اخويا؟ اصبر فيها خير. OK هذا ما كان، ومتفاهمين واخوه واشقاء، وانت تانيك تزيد تجي عندي للجزائر ومرحبا بك، فهمتني خويا؟ نجيبك بالك لدارنا كاع، انا كنقول ما تكسرش راسك كاع. المغاربة اللي كيسمعوا فينا حاليا، المغاربة اخواني، روجوا للسياحة هم على هذا الشكل اللي كتلقاو تما. انا راه كنخدم في السياحة وكيجيو جزائريين الله يعمرها دار وناس محترمين، ماشي بحال هادشي اللي كتلقاو هنايا. وهاد كيفاش راك تشرع عليا، ماشي كيما هادو. شكون كيما هادو؟ تشرع عليا تماك طالع معايا وتقول لهم ماشي كيما هادو. من الناس اللي كيروجوا، كنقصد كيف من الناس اللي كيروجوا الكراهية على المواقع التواصل الاجتماعي. انا ما كنهضرش، لا احنا لا كراهية لا والو. انا يا خويا كشاب جزائري، اسمحني كشاب جزائري نصحوني بزوج بلدان، قالوا لي تحب تروح زنجبار ولا زنزبار ولا مراكش. الوجهة مراكش، انت كان مراكشي روج السياحة لبلادك. انا راني حاب نجي، شهيني فيها باش نجيب ليها، ولا نروح لزنزبار. لا هو الا بغيتي تشوف التاريخ تجي لمراكش، الا بغيتي تشوف انا للتاريخ هي على مراكش. علاش كيجيو ليها الناس؟ راه كيجيو زيارة ديال التاريخ، كيجيو كيشوفوا الاسوار، فيها les pyramides، فيها les pyramides مراكش. دابا كيفاش مراكش كيسوق للسياحة ديالو؟ راه كيسوق للسياحة ديالو. اجيو تشوفوا القصور القدام، اجيو تشوفوا الاسوار القديمة، اجيو تشوفوا الابواب القديمة، تشوفوا الزخارف اللي على الابواب، وكل باب بناه سلطان. اجيو تشوفوا القبور ديال الله يبارك من 1500. وهي اصبر خويا المغربي، مراكش حيه ليل ونهار، حتى في الليل كاين ال mouvement، كاين الحركة، كاين في المناطق السياحية طبعا كتكون الحركة حاجة طبيعية. لا في مراكش في الليل ثاني كاين الحركة وال mouvement، الناس تتسركل. الاماكن اللي هي سياحية، اما الاماكن السكنية والاقتصادية راه كلشي كيسد كيمشي لدارو. السياحة راه كيبقاو لا الدول السياحية، السياحة بصح واش السياحة في الليل راح يوري لهم الاسوار، واش راح يشوفوا؟ ما راح يشوفوا والو في الليل. في الليل جري ونجري في l'autoroute شرق غرب، il faut avouer. الناس الدنيا ديال مقلبة. الليل، شوف الناس ديال الليل، مراكش by night، هادوك بوحدهم. الناس اللي كيخرجوا بالليل عندهم les boîtes ديالهم، عندهم les bars ديالهم، عندهم les casinos ديالهم، عندهم فين يخسروا الفلوس، شغلهم هذاك. اللي جاي على قبل هادشي راه كيخرج بالليل، اللي جاي على قبل السياحة راه كيخرج بالنهار، كيمشي للجامع الفنا كيف قلتي، كيشطح مع القروضه، فهمتي، بين قوسين. تشطح القرع عندك، كاش قرد تشطحو نتايا؟ باين عندك، باين تبيع الببوش تما، عندك برويطه تاع ببوش. المهم تنافيكي نتايا ماشي ساهل، انت تعرف تعيش. لا، ما فيهاش عيب. لا، ما فيهاش عيب، قلت لك تنافيكي انت ماشي ساهل، تما قافز، فهمتني، تعرف كيفاش تنافيكي. بنادم هو اللي نافيكي اخويا، بنادم هو اللي يعرف منين يجيب القوت ديال اليوم. ايه، قلت لك بيع هادي، شري هادي، منا لصق هادي في هادي، المهم تجيب تاعك وخلاص. الا ما دخلتهاش للدار ما كاينش اللي يعقل عليك، الدولة ما تعقلش عليك. بارك مش وجاع هذا يا خويا صد. لا عاش الملك، قال لك لا عاش الملك لا راس الوزه، كان ما تجيبهاش انت ما كاش اللي يبكي عليك، لا عاش الملك لا والو. اسمح لي، عاش الملك، الله يجازيك بخير، الملك. يا خويا انا ناس ملاح. هو عايش بيا ولا بلا بيا، ولا عاش الملك. انا خويا شوف. يا خويا عاش الملك. شوف، انا عاجبني مراكش وعاجبني المغرب وعاجبني هذه المجرة وعاجباني المجموعة الشمسيه. انا ما باغي نمشي مورا الشمس، انا باغي نبقى عايش هنا، الله يرحم لك الوالدين. زيد قول عاش الملك في خاطري يا خو. عاش الملك سيدي، الله يعز المخزن. شي حاجة اخرى؟ والله غير انسان ناس ملاح هذا، والله ناس ملاح. وانا اخويا شوف، اني نضحك ونحب نضحكوا ونقصروا، ورانا راك تعرف باش نشطوا شوية ال live، انت تقول وانا نقول ونضحكوا، وانت توري لي بلادك انا نوري لك بلادي. قلت لك انصحني بمراكش، ال passeport كاين، ال passeport راه واجد. تونس راني قدامها، انا راني في تبسه، تبسه ندخل الحدود، ندخل تونس، تونس طائره الى مراكش، الى مراكش اجري ونجري. مراكش شوف، ادخل غير اجري ونجري. جزائري في المغرب، كتبها في اليوتيوب وشوف الناس فين مشات وين راحت، والناس اللي خدامه ومستقره هنا، شوفهم راه غادي تاخذ فكرة. الله يبارك، الله يبارك. دراهم الكابرانات مراد، هما داروا ticket، داروا ticket، قال لك راهم يخلصوا فيك الكابرانات، وحنا دينا غير الشيعة، ما لا كمل فيها وخليها تخلع كاع. انا 100 فرق ما ديناش من البلاد هذه، بصح الحمد لله يا ربي، الحمد لله دينا غير الشيعة. ولكن ندرز عليكم عن بكرة أبيكم. المهم خويا أصبر، كنت إنسان محترم وناس ملاح، وما تزعفش عليا بالك كاش ما قلت كلمة منا ولا منا، فهمت؟ بالك تزعف على خوك. إلا قلتي شي حاجة في إطار الضحك راه ضحك مقبول. أنا نضحك ونقصر، لا نحب شوف، لا أنا نحب نضحك ونقصر وزهواني كما يقولوا، فهمت خويا؟ نضحك ونقصر وكذا. وكي لقيتك ناس مراكش يقول لك زهوانيين، طحت مع واحد زهواني ضحكنا شوية، زطرت هذه في هذه وفراش. لا وزهواني وبزاف، فهمتيني؟ انا حسبني على الناس اللي كتخرج غير بالليل. اني جاي عندك، اني جاي عندك، اني جاي عندك. واش فيها شي عيب اخويا بالانسان يضحك؟ اني جاي. شي عيب دابا دخلت عليك والله. ما فيها حتى عيب، واحد يجي يستنشق هكا يفرغ الطاقة تاعو هذيك تاع الشباب هذيك. ايوا انا اخويا كما يقولوا دوكا 31 سنة، كما يقولوا راني في نضرب صور، ندخل منا نخرج من لهيه. il faut راك تعرف تما. اني جاي، اني جاي، اصبر، اني جاي، اني جاي خلاص. المهم اصبر خويا، الحمد لله كي راك بخير وما تزعفش على خوك، ولا غير نحب نضحك برك يا خو، ماني جاي لا المغرب لا والو، نحب نضحك برك، فهمت خويا؟ الله يجعل الضحك يكون على خير، الله يحفظك يا مولاي ان شاء الله يا ربي. المغاربة اللي كيتصنتوا لينا هنا لا ديو على بعض الجزائريين اللي كيخسروا الكلام، كاع لا ديو عليهم، اعتبروهم ناس مرفوع عليهم القلم. راه الواقع، انا راه كنخدم في السياسة، الواقع الجزائريين اللي كيجيو للمغرب خصوصا اللي كيجيو من اوروبا راهم ناس ملاح وناس معقولين وناس كيحترموا ريوسهم قبل ما يحترموا الاخر. نهار تلاقاو مع شي جزائري لا ديروا اسقاط على هاد الفعايل، ما ديروش عليهم اسقاط. ولا تبداوش. وانا فاش عجبني الاخوة الجزائريين، هذا فاش عجبني، هذا اصبر نقول الكلمة في شجاع يا خويا، فيه الشجاعه، ما كاش مازال ما شفت مغربي قال لك لا، قال لك لو كان ما نجيبهاش بدراعي لا الملك لا والو، يدز معاهم الملك، لا محمد السادس لا حسن الثالث، قال لك كان ما نجيبهاش بدراعي. وعاش الملك اسي، انت راه تنقول لك راه عجباني المجموعة الشمسية انا، مجره اللبانه باقي نبقى فيها انا، انت فين باغي تصيفطني فين؟ طيب عجباني البلاد باغي نبقى عايش فيها اسي. خويا العزيز قاني نضحك، راني نضحك برك. هاد الهضرة اللي كتهضر فيها انت راه كتبغي شي واحد ما مجوج. المخزن هذا ناس ملاح، هذا ناس ملاح، المخزن هذا ناس ملاح. انا راني نضحك برك، انا راني نضحك. خويا العزيز تهلا في روحك، ونوصيك حاجة، نوصيك حاجة والله غير نوصيك حاجة، ولاك حاب تنجح في حياتك تهلا في يمك، ولا مازالها يمك حيه تهلا فيها وديها من عندك كأخ. لا مالك، شوف كيما انا لا تبون لا والو، لا المالك لا والو، ام يمك ولا مازالها حيه، يا لو كان كلمة جميلة كي تكون مقوده عليك ما عندك والو قلها كلمة جميلة والله غير بيبان ربي تفتحوا لك. المغاربة راه معروفين بالتعلق وبالكرم وما كيغدروش بوالديهم، هذه المسالة راها معروفة، ما تحتاج توصيني انا الوالدين. لا انا قلت بالك حتى الناس اللي راهي تشاهد فينا هنا، حتى الناس اللي ماشي ليك برك انت، حتى الناس اللي راهي تشاهد فينا، اللي حب الملك ديالو ما تسولوش على والديه، هذاك مالك وحبوه، شوف واش داير، شوف واش كيدير وحبوه، فما بالك بوالديهم. المغاربة ولاد الناس، ولاد الاصل. لا نعطيك خير لي حاجة، باباك ولا الملك؟ كاين شي واحد اسيدي انا شوف انا غنقولها لك والديا. علاش ما تهربش؟ واش انت بعقلك؟ كيفاش امك ثم امك ثم امك، كيفاش تقول لي غنسبق واحد؟ قلت لكم باللي قال لي اخويا محمد السادس يدز معاهم، بابا هو الصح، محمد السادس يدز معاهم، يعجبني. قلت لكم باللي شجاع من الاول، قلت لكم. شوف ولكن العياش راه ما يقولكش هاد الهضرة، العياش راه غادي يقول لك الملك ربهم الاعلى. قلت لكم باللي شجاع السيد هذا، قال لكم لا الملك لا والو، لا محمد السادس لا والو، يما وبابا. ومشكور عليها، مشكور عليها اخويا العزيز، تشكر. عنده الملك الله الوطن، الملك هو الاول عندهم، راه غير ينعقوا. اما في الداخل في دماغه هو الباطني، في العقل الباطن راه عنده الملك هو الاول. الله اكبر، الله اكبر. انت واش كتعرف الشعب، واش كتعرف واحد المقولة كتقول الناس على دين ملوكهم؟ هذه المقولة دير لها الاسقاط على العياشه. اكبر يعني. الناس على دين ملوكهم حرفيا. نهار يقول تسمى هذا هو الشعب البوزبال العظيم. انا كي نقول كاين شعب بوزبال عظيم هذا هو. هذا هو والله يا اخو، والله. واش نهربوا من الحقيقة؟ راه اللي قالها المول المظل هي اللي كاينه، هي اللي كتقول. قلت لكم باللي هذا شجاع هذا السيد. انت صديقي انت يا مليون عود ارواح خويا. شوف انا نقول لك واحد القضية، شتي عندنا حنا والله غير صديقي انت، وتولي تجي ونعطيك المساحة، واللي يجينيك مولد الكبرانات ندرزو عليه. واش رايك؟ انا نزيد واحد الشيء، حنا البلد الوحيد في العالم اللي عندنا الكلام ديال الملك كتعتبر اكبر من الدستور، وينفذ ويطبق في عين المكان. يعني مثلا مؤخرا الملك خدا قرار بالعطله ديال الامازيغ. تصور شي واحد مدرس مدرسه ما يعطيش هذه العطلة. العطلة كتعطى في الدول القانونية، اي حاجة، اي تعامل كيكون عنده سند قانوني. اي تعامل انت فاش كيوقفك شرطي في الزنقة عنده سند قانوني علاش وقفك، ما كايناش الفوضى. فاش كيخرج شي قانون بحال دابا مثلا الجزائر كون خرجت هذا القانون وقالها الرئيس تبون ما غاديش يتنفذ في عين المكان، خصو حتى يخرج في الجريدة الرسمية كقانون. هاد المدارس يعتمدوه باش الا جا شي ولي امر يعترض على هذيك العطلة يقول لها الجريدة الرسمية. حنا عندنا في المغرب لا، هذا غير مثال. الملك قال خذوا عطله، الغد ليه خداو عطله direct به. اكبر يعني. شوف الشعب كان يا خويا ربي معاكم، والله غير ربي معاكم. الشعب كان ضد التطبيع، خرج العثماني دار واحد الندوة، واحد الصحافة قداش نايت يقول لهم نحن ضد التطبيع وكيعرف الدول اللي طبعت. 48 ساعة دارت على هذاك الطباع، خرجوا العياشه، خرج البشر، كلشي عاش الملك. خرجت واحد القلة قليله كتعترض، وانا اشك في هذاك الاعتراض واش نابع. انا بان لي بحال منظمين المخزن لاغراض سياسيه، اغراض الضغط والتفاوض في ملفات اخرى. ذكي هذا والله ذكي. لا ما يقدروش يخرجوا. واش انت هبيل؟ واش كاين شي واحد الله كي قلت لي الكلمة هذه غير ذكي انت. المهم كلشي قال لك حنا سيدي مع ملكنا، مع التطبيع، واسرائيل زوينه، وكلشي دار drapeau ديال اسرائيل. وهذيك ما تخدمش بلادكم، هذيك ما تخدمش بلادكم. يا ودي هما ما كيهمهمش تخدم البلاد ولا ما تخدمهاش، اللي كيهمهم اش قال الملك. شي هذا ما كان المغربي العادي البسيط تحل ليه دماغه غادي تقرا اش قال الملك، داكشي اللي قال الملك هو اللي غادي تلقاه في دماغه. عامة الناس وعامة الشعب هذا هو حالهم. اللي غدا يقول لهم الصحراء راه ديال مواليها غيقولوا ليه امين، ما فيهاش. غدا يقول لهم الشعب الصحراوي الصديق وغنديروا لهم دولة، كلشي ما كاينش اللي غادي يعترض. انا نقول لك تما هذا هو اصبر، هذا هو الشعب البوزبال الابي، هذا هو. ما تضحكش ما تضحكش، هذا هو الشعب البوزبال العظيم اللي نحكي عليه انا. هاو صححه لي الاخ اصبر. لا انا غنصحح لك. هو شعب عاش مضغوط، عاش في واحد l'endoctrinement، عاش في واحد غسيل دماغ، دماغو مغسول ليه. راه كتلقى استاذ جامعي، كتلقى محامي، كتلقى الناس. المغرب راه دولة مؤسسات واخا هكذاك، ولكن هاد الناس كبروا في واحد البروباغندا. راه كتلقاه عالم وعياش، عالم كتعرف شنو هي عالم حرفيا، صح، عالم على مستوى عالمي وعياش، وتلقاه نيت يعبد الملك عباده، يعبد الملك عباده. وهذه المسالة ديال باش تشوف انا انت كمثال اخي، انا باش الاخوة الجزائريين لا معنا هنايا باش تشوفوا يا اخي ما لازمش نجمعوا المغاربة كاع. شوف هذا انسان بسيط شعبي، شوف شي يهضر لك الهضرة اللي.